بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيباتي الغاليات المتتبعات نتاوعي الوفيات، مرحبا بكم عندي في فيديو جديد. اليوم شوفوا واش جبت لكم موديل هايل. شوفوا الموديل جبت لكم في القطيفه style berbère البنات، كيما نقولوا style قبايلي ولكنه berbère البنات، هايل هايل، يصلح في القطيفه، في la crêpe، في même في الساطا يصلح هذا الموديل. حبيبتي كيما راك تشوفوا، حطيت القياسات نتاوعي على القماش تاع الزبونه نتاعي، حطيت متر ونص من الامام ومتر ونص من الخلف. بعد كيما تعرفوا هذا الموديل هز لي 3 مترات puisque المراة بعد البنات بصحتها الله يبارك. درك البنات فصلتو ورحت عن les manches. les manches يجيو محلولين الموديل هذا، عفوا، les manches تاعو يجيو محلولين وفيهم الطرزه البنات. هذا الموديل ب les couleurs، les couleurs تاعو درت فيه l'orange، ال vert، درت فيه ال blanc cassé foncé شوية البنات، يضرب في الصفر، عفوا. قلت لكم حبيباتي، درك انا حليت la pince تاعي. كيما تعرفوا la pince تاع الاميرات هذيك البنات، القصة هذيك انا حليتها من الامام والخلف. نروح نخيطهم كيما راكم تشوفوا، نديهم la machine تاعي نخيطهم ونكملوا واش راح نديروا البنات. هذا ال modèle droite، هيا معايا نروحوا للماشينه، نحطوهم في ماشينتي بالترتيب. على بالي واش راني ندير البنات باش ما تخلطليش القندوره وما تجينيش صعيبة. هيا حبيباتي تشوفوا القندوره، ها هما كي les couleurs. انايا انا ما صورتش الرقبة، عفوا، صورت ال motif هذا البنات، puisque راح لي المقطع الثاني الاول. كيما راكم تشوفوا هاي تطرز في les motifs تاعنا، voilà. وراكم تشوفوا في الرشمه كيفاه دايرة، هي berbère style قبايلي، voilà. حبيباتي شوفوا الرقبة تاعها كيفاه جات، جات ما شاء الله، جات روعه. راني حددتها وجبت لكم تشوفوها حبيباتي، شوف كيفاه خرجت ما شاء الله. وكما تعرفوا ال berbère الالوان تاعو يجيو foncé، منها l'orange وال vert وال beige. درتو ال beige foncé يضرب في الاصفر كيما راكم تشوفوها، ولا الاصفر كيما راكم تشوفوا فيه. حبيباتي هام الذرعين انا قفلتهم بالماشينه ومن بعد راح نحلهم، puisque الماشينه ما تحكمهمليش كي يكونوا محلولين، يتكمشوا لي les motifs. هام زوج les motifs اللي يجيو من تحت. روعة الموديل هذا البنات، هايل مليح لأي مناسبة تاع عرضة تاع أي حاجة، يصلح لكم تلبسوه، voilà. حبيباتي هذه نقول حبيبتي تلبسيه بالصحة وهنا حتعيد فيه، ولا تلبسيه بالصحة ولهنا زبونتي العزيزة ربي يحفظك، voilà. حبيبتي هذا الموديل كما راكم تشوفوا انا خدمت له كيما الموتيفات هذو، وراح نحل هذيك الخياطة كاملة دوك من بعد نوريك كيف نحلها. انا قفلتها على جالت قلت لكم الماشينه باش ما يتكمش ليش، voilà. حبيباتي شوفوا البلاستيك هذاك، هذه مازال ما حددتهاش، الاخرى واجدة، هذه مازال ما حتاجتو. البلاستيك هذا لازمني نحرقو بالحديد، voilà. ها هو كي تضربيه بالحديد سخون البنات مليح وهو يتنحى البلاستيك هذاك، لازم تخدميه باش ما تجيكش الخدمة مكمشه، voilà. كيما راكم تشوفوا، voilà راني نحدد، تحدديه كيما راكي تشوفي البنات، تشوفيه هكا مليح تحدديه. واي خدمة لازم تحدديها، surtout الخياطة حبيبتي، باش تجيك الخدمة مفينيه. و surtout style berbère البنات ما فيهش، فيه غير طرزه وشوية les strass، ما فيش les pierres، ما فيش الحجر بزاف باش ما هو اصلا البنات باهي ب les couleurs، حتى تزيدوا الحجر يجي ابهى اكثر. انا لا، انا البنات درت له غير les strass باش يجي simple ويجي باهي، voilà. شوفوا هذاك البلاستيك نوريه لكم، لازم تحددوه مليح، عفوا، voilà. انا هنا راني نحدد فيه حبيباتي، نحدو ونروح نطرطق له هذيك الخياطة، نخلي له غير فتحه من الفوق، ما نح... آه عفوا، ما نحلوش كامل la manche تاعي، ما تجيش محلولة، نخلي ال motif هذاك قيس ال motif والباقي نحلها. دوك تشوفوني كيفاه نخدمها، voilà. حبيباتي هاني خدمت les manches تاوعي في زوج، دوك ندير لهم les strass، puisque يا اخي قلت لكم ديما les manches تاعكم تحطوه ب les strass. شوفوا انا البنات كيفاه درت، دركا انا حنحلو كيما راكم تشوفوا حتى لهنايا، وهذا les motifs قادرة تحكميهم، قادرة تخلي la manche تاعك محلولة، voilà. حبيباتي دركا انايا راح نحل الرقبة تاعي باش نروح نسجفها، كيما نقول لكم ندير لها الغلاف، نغلفها، نسجفها السجاف تاعها، voilà. شوفوا البنات ما شاء الله les couleurs تاعهم، la couleur تاع القندوره ما جات البنات في ال marron، جات كلير. كما راكم تشوفوا هنا البنات انا رحت سجفت الرقبة تاعي تاع الامام كما راكم تشوفوا، سجفتها ب la toile collante، خرجت ما شاء الله la finition ما تهضريش عليها البنات، روعه روعه كي تخدمي ب la toile collante البنات. voilà انا ساعات من الخلف ندير اللون تاع القماش تاعو، بصح الامام نفضل البنات نخدم ب la toile collante puisque الرقبة تجي ما شاء الله، تجي مفينيه ومحددة، تجي روعه. دركا البنات هذا هو الخلف نتاعي، هاو المنتصف تاعي، نحكم نطبقها باش ندير له السجاف تاعو، نطبقها ونحط قد قد كيما راكم تشوفوني نعدل فيه. الصورة راهي واضحة كيف راني نخدم. voilà دوك نحط انايا الامام تاعي فوق الخلف ونحط السجاف ونسجف الرقبة تاعي كيما راكم تشوفوا البنات. لازمني نحط هذا الامام تاعو باش يجيني قد قد، كي نقفل الكتاف يجوني قد قد كيما راكم تشوفوا. شوفوا البنات الصورة ان شاء الله تجي واضحة والشرح تفهموني ان شاء الله، باش تجي قندورتكم سهلة ما تعبكمش البنات. و surtout ال droite كي يكون قندوره droite البنات تقدري تخدميها في ساعة. بصح البنات لازم تتبعي الخطوات اللي رانا نديرو فيهم. فرانا شوفوا انا البنات كيف حليتها، دوك نحددها باش تنحى هذيك الخياطة تاع الخياطة نتاع الخياطة، نحددو مليح كيما راكم تشوفوا. هي بكري كانت مسورجيه من قبل ما نديرها في الماشينه نطرزها. درك البنات انا حليتها نحدد مليح باش تنحى هذيك الخياطة الكفة، ونروح للماشينه كيما راكم تشوفوا راح نعطيها 1 سنتيم تاع خياطة. درك انا خيطت الجهة الاولى نوريكم كيف خيطتها هاكي. voilà البنات نحكم السنتيم حتى نخلي هذيك المسافة. شوفوا البنات ومن بعد نحي الخيوط هذوك. voilà شوفوا la finition ما شاء الله البنات روعه. انا نشتي نتقن خدمتي باش تجي خدمتي متقونه. نقفل الحديد تاعي ونروح البنات نكمل الكفة تاعي تاع la manche تاعي. voilà كيما راكم تشوفوا انا جيت الماشينه نقفل هذيك، ندير الكفة هذيك تاع la manche نكملها puisque وحده خدمتها ومازالت لي الثانية، نكمل الثانية تاعنا. voilà كيما راكم تشوفوا نخدمها هكا كيما تشوفوا بشوية، puisque القاطفه البنات surtout كي تكون تزلق شوية لازم تحافظي عليها. دوك البنات انا كفيتهم في زوج la manche وجيت نحط les strass تاعي. البنات انا ديما نقول شوفوا les strass والله البنات يبريو وحدهم ما شاء الله، بنات ملاح وما قزاز، هذوك اللي تشوفيهم يبريو مع الضوء راهم قزاز ما همش بلاستيك. كاين اخرين البنات يقولوا لي les strass راهم حرين، كي تقيسيهم البنات هكا بيدك ولا تقشريهم غير شوية تلقيهم بلاستيك، ماشي كيما هذا قزاز بتمام. تسييه كيما بغيتي الطريقة، نوريلك واحد الطريقة تسييه، حطيه بين اللسان بين سنيك بات تلقايه باللي راهو قزاز، هذاك هو الحر. شوفوا البنات والله يبري وحده، ماني مدايره لا ضو لا والو، غير الضو تاع اللومبا تاع l'atelier هذه. شوفوا البنات ما شاء الله يبري وحدهم. دوك تشوفوهم بعد كي نكمل القندوره تشوف كيفاه يبريو ما شاء. شوفوا البنات روعه روعه البنات. هاد les strass ها هما كي تلقاي la couleur تاعهم شوفي ملونين يجيو بالالوان. شوفوا البنات هنا، شوفوا ما شاء الله كيفاه يبريو وحدهم ما شاء الله روعه البنات. هذو قزاز تاع البنات، كاين premier choix، كاين deuxième choix، كاين troisième choix، على حساب دراهمك البنات. هذو غاليين شوية البنات بصح ما شاء الله ملاح البنات. voilà انا كملت les manches تاعي، دركا نروح للقندوره تاعي نلصق لها، نسجف الساع الخلف وسجفت الامام ونزيد الخلف ونلصق البنات الكتاف. شوفوا البنات الرقبة تجي فين يا البنات ما شاء الله تقول كتاب. شوفوا حبيباتي روعة même الداخل، même تقلبي قندورتك تجي ما شاء الله. شوفوا القندورة تاعنا البنات، شوفوا روعة البنات، شوفوا la finition البنات صفر خطأ والله العظيم البنات. شوفوا ما شاء الله même قندورتك تقلبها الزبونة تلقاها مفينية، تقول لك كي القندورة تقدري تلبسيها حتى من الخلف. والله يا سيدي كي تفيني قندورتك ما شاء الله. شوفوا البنات درك راني غير نقصر معاكم. شوفوا البنات درك انا نروح لماشينتي، واش راح ندير دركا؟ نحل قندورتي ونلصق لها les manches تاعها. عفوا البنات puisque الزدره la grippe راكم تعرفوا وقتها دركا. عفوا شوفوا حبيباتي دركا انا نهز les manches تاوعي ونروح directement حبيباتي نلصق الذرعين. voilà شوفوا الذرعين تاوعنا راهم محلولين ومفينيين. دركا نروحو directement شتي المنتصف نحطو مع المنتصف تاع الكتف باش تجيني la manche تاعي مفينيه. دركا شوفوا هنا نحط هكا ونبدا نقفل كيما موالفين نوري لكم البنات. هذا ديما هذو الخطوات نديرهم معاكم. voilà درك البنات كيما راكم تشوفوا انا نكمل الذرعين تاعي ونروح directement نسورجيهم. كي نسورجيهم نرجع للماشينه تاعي. واش راح ندير البنات؟ دركا راح نقفل القندوره، نقفلها نقلبها من الخلف، نقلبها البنات كيما تعرفوا، نقلبوا قندورتنا ومن بعد البنات نقفلوا القندوره. شوفوا لداخل نعطيكم غير la finition تجي ما شاء الله مفينيه. شوفوا الخياطة والسورجي ثاني البنات، كي تقلبي قندورتك وتسورجي هاي تجي مفينيه وحدها البنات. voilà دوكا البنات انا نقفل قندورتي ومن بعد ندير لها الكفة. دوكا راني في الكفة، راني كملت، راني مع اللمسات الاخيرة، راني نكف فيها ومن بعد نديها ندير لها les strass البنات على la taille تاعها منا على القدام على الرقبة. ومن بعد بات راني دوكا ندير في الكفة. voilà حبيباتي نكفوا بشوية، اخي قلت لكم ديما ترخفوا الكفة تاعكم باش ما تجيش معوجة. دوك انا قبيلة انا قبل راني ما وريتكمش كيفاه كفيت الذراع. شوفوا ذراعها درت الكفة ومن بعد قفلت لها كيفاه تجي la manche تجي محلولة. voilà كيما راكم تشوفوا انا نكمل الكفة نتاعي كيما راكم تشوفوا فيا البنات. voilà ومن بعد نقول لكم هيا معايا نوري لكم الموديل. شوفوا الموديل خرج تحفة البنات، خرج روعة ما شاء الله. هذا style berbère روعة البنات. شوفوا les couleurs فيه l'orange اصلا وفصلا البنات، ديما ال berbère فيه l'orange البنات، وال vert وال rouge والاحمر كما نقولوا البنات، يجي تحفة. باش تصوروا البنات les couleurs هذو يطيحوا في القندوره noire، يطيحوا تحفة البنات. voilà هاي la manche كيف خرجت تجي مفتوحة، وزدت بهيت انا ب les strass هذوك ومقفوله من تحت في لبستها البنات تجي ما شاء الله. شوفوا البنات تلبسها نقولوا زبونتي تلبسيها بالصحة ولهنا. درك البنات ما عليا غير نقول لكم في امان الله وفي فيديو جديد ان شاء الله.